انا مولف بال pain complet ومولف بال calamar وال caviar. الله غالب، اش عشتكم هكا. امان، فاش تاكلوها هذي؟ الصوت هذا ما جعل بالحد. امان، فاش تاكلوها هذي؟ عمري ما تصورت في حياتي ان ناكل مقرونة جارية متاع عامة الشعب. الله غالب. والله عيب، اقسم بالله اللي صاير فينا عيب. بالله اللي باش يعمل فيديوهات كيف ما هكا، احكي بالشنوة، احكي بالباكستاني. déjà عندي فوبي من المقرونة اللي ياكلوها الناس الكل، donc باش نحاول معاكم اني ناكل مقرونة جارية متاع عامة الشعب. احكي بالفرنسي، ماك في فرنسا يا اخي، احكي بالفرنسي، خلي يقولوا فرنساوي au moins. اخي للدرجة زح إيه المقارونه ذيك راهي كلتها عباد وطلعت رجال. الله غالب، apparemment انت ما كلتهاش طلعت.